ازيك يا رميلا؟ ايه الاخبار يا قلبي؟ ها؟ دي كل حاجه في ايه؟ ايه ده مدومه؟ عامل ايه يا حبيبي؟ انت لسه بتعمل شقاوه بقى؟ امال ايه؟ لا ما تشتكي منك بقى، كل شويه انت عرفنا عرفنا ادم مش عارف عمل ايه، ادم مش عارف كسر ايه. لازم كده ادم نسمع الكلام كده ونبقى شاطرين كده، ماشي؟ وانت يا كارمن تسمعيش الكلام ده انت كمان. رد يا كارمن، رد يا كارمن. بقول لك ايه يا ماما؟ ايه يا ماما؟ التلاجة فضيت، عاوزين شوية خضار وحاجات كده، عايزة خضار ايه يعني؟ يعني طماطم، كوسة، فلفل، الحاجات دي. انت ما عندكيش اي حاجة في التلاجة خالص جوه؟ لا فاضية بتنش؟ لازم تجيبيها ارض ارض. ما تقولي لي قبل ما الحاجة تخلص يا ماما. انا عارفه بقى انت هتنقلي شويه خضار يا حلوين. ماما ايه ده مدوم، انزل اجيب شويه حاجات لماما واجي. جيبوا ايه بقى؟ جيبوا طماطم وجيبوا خيار وكده يعني. اجيب لكم حاجات ايه من واحد، مش الحاجات اللي امك بتبعت تجيبها من السوبر ماركت، هات يا مؤمن 200، هات يا مؤمن 300، وخربة بيتي بالكلام ده. انزل انا اجيب لها بقى خضار، خضار اوريها الخضار اللي هي بتجيبه ده ولا حاجه. ماشي متأخرش علينا بقى. ماشي. تركوا ايه خضار من واحد، عمر امكم ما عرفت تجيب زيه. ايه جبت الخضار؟ وريني بقى. ده حاجه ما شاء الله عليها. عايز ايه؟ بصي جبت لك بقى ايه، طماطم. جبت لك تسلم ايدك والله، انت ضيف صالح. جبت لك فلفل وخيار وكوسه. ظبط لي الدنيا بقى عشان نكمل الثلاجه بقى، عشان نقدر حد ايه اخر الاسبوع ما نجيبوش حاجه خالص. بص عليهم ربنا يبارك لك. طب ايه وريني، طب جبت ايه الاول؟ وريني الطماطم. الطماطم اهي. ايه ده؟ ايه دي الطماطم؟ مالها انت بتتكلم بجد؟ دي الطماطم واخده ايه ده؟ ايه ده؟ ايه؟ ايه دي شكل الطماطم؟ مالها فيه؟ انت جايبها من على الجريل ولا ايه؟ جريل ايه؟ مالها فيه ايه؟ مالها عامله كده؟ لا ده دي الكيسه واحده، كلها ضربه دي واحده ومفعصه في بعض. لا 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 دي كلها كده اهي. واحده تانية ايه؟ واحده تانية انت كنت جايبهم من على الجريل وجاي ولا ايه؟ لا دي طلع لها وحمه. بصي لا والله اهي الطماطم اهي. ده الكيسه استغفر الله العظيم. ايه ده؟ الريحه هبه. جامده اهي، جامده وحلوه اهي. الريحه هبه عليا وانت واقف بصراحه. لا خلي بالك الكيسه دي مش بتاعتي، دي بجد اتبدلت عند الراجل. اه والله انما الطماطم زي الفل اهي، جامده. الطماطم كلها مفعصه. انت كنت قاعد عليها وانت جاي ولا ايه؟ هي الواحده والله. انت شكلك كنت قاعد عليها. بصي بصي الفلفل ايه ده؟ والله النمره واحد. ايه ده؟ انت كنت جعان في الطريق وكلت منه ورميته ولا ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ والله انت بتتلككي. بتلكك؟ والله بتتلككي. اهو حاجات زي الفل اهي. اهي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الخيار ده؟ ما فيهاش حاجة. هتلاقيها اتقطمت وانا جاي في السكة، اتقطمت مني. ده اللي بيبقى عنده حمار بقى وبيربيه، هو اللي بيجيب الخيار اللي عامل كده. ده الخيارة جوه عاملة ازاي؟ هو يعني مفيش شكرانية أبدا. يعني ايه ده؟ ما ينفعش نشكر. ايه ماله؟ ايه الفلفل ده؟ فلفل فلفل اهو. انت كنت شاويه على الجريل اكيد وانت لا والله فلفل نظيف وزي الفل اهو. الخياره المقدده دي مقدده؟ دي كوسه؟ انت دي كوسه. انت عايزه تطلعي القطط الفطسانه في الحاجات اللي انا بجيبها، عشان انت ما بتعرفيش تجيبي الكلام ده. انما اهو كوسه اهي، نمره واحد البلد اهي. والله بصي بتلمع اهي. انت ابهرتني بصراحه بالخضار اللي انت جايبه. ايه ده؟ اهي مالها البطاطس اهي. اهي ده البطاطسايه. انت شايف البطاطسايه عامله ازاي؟ مالها فيها ايه؟ دي واخده بشله. بشله؟ دي ما فيه بطاطسايه زي ما لا دي هي عادي ما فيهاش حاجه يعني. بس يعني بص، طب بصي اهي سليمه اهي وجميله والله. اهي كيلو ب 10 جنيه ما شاء الله عليك. ده الخضار كله تحفه. اه هخش انا بقى ايه؟ هتعمل فيهم ايه؟ وايه ده؟ ايه ده؟ التلاجة. دي اشكال هندسية. اه انت كان بتلعب باليه. فلفل اشكال هندسية. كنت بتلعب باليه ولا ايه؟ هخش انا بقى ايه؟ وايه ده؟ ايه ده؟ واخد الاكل ورايح فين؟ عشان هم في التلاجة. لا
انا الاكل ده مش هاكل منه ولا هعمله اصلا. انت مش شايف شكل الاكل عامل ازاي؟ ماله عامل ازاي؟ الطماطم مفعصه، ده الريحه هبه عليا من الكيسه. سيبيه انت عشان الناس بتستقرضك. ده انا بروح عند الراجل بيعمل لي بردون. معلش اول ما يشوفني يعمل لي بردون. يا ابني الخضار كله بايظ اصلا. ايه ده المنظر؟ وده منظر الخضار ده؟ انا هعمله. لا لا ما تحطوش في الثلاجه. ما اوديه فين يعني؟ ارميه في الزباله؟ انا ما بقاش عندي ثقه ان انا امسك الاكل ده اعمله بصراحه. لا سيبيه انا هبقى اعمله. تعالى هنا، انت راخده رايح فين؟ ما تحطوش في الثلاجه. وانا هبقى اطبخ وانا. ما تعمليش انت حاجه، انت بجد ما تعملي حاجه اصلا. معلش تمام شكرا.